أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان
حسنین کا نانا ہے کریموں کی لجپال گھرانہ ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دعا رب کا محبوب یگانہ ہے